السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في هذه السيري ديال انيسياسيون مايكروسوفت اكسل. ومن بعد ما شفنا في الحلقة واحد وجوج بعض الحوايج اللي مهمين. بعد شفنا في جي اون بلاج. غادي ندوز لواحد الفونكسيون اللي من بين لي فونكسيون اللي غادي نتعرفوا عليهم من بعد، اللي هي لا ريشيرش. بالنسبه لا ريشيرش كاين بزاف لي فونكسيون، كاين بزاف لي ميثود باش نقدروا نديروا لي ريشيرش. كاين اللي مشهورين واللي ساهلين. عندنا واحد الفونكسيون بغينا نطابيو شي فونكسيون كنديروا ايغال ريشيرش، نكتبوا البداية لا فونكسيون كيعاوننا ليك كيكتب لنا سميت لا فونكسيون والسانتاكس ديالها. من بعد كنكتبوا نحترموا هاد السانتاكس كليكيو على اونطري وكيخرج لنا ريزولتا. نديروا واحد ليكزومبل. مثلا هنا نزيد واحد الكولون اج. سيبوزون نعتبروا هاد الكولون ديال لاج ما عندنا لي فالور في شي بلاصه اخرى وبغينا نقلبوا عليهم. صعيب باش تبقى دير ليكزيرسيس مانيوالمون، صعيب باش تبقى تاليمونتي كل واحد بوحدو، سيرتو الا كان عندنا با مال ديال لين، عندنا واحد المليون ديال لين ولا ما نعرف، تجينا صعيبه. هادشي علاش غادي نخدمو بهاد لا فونكسيون. بالنسبه لي دوني اللي غادي نجيبو منهم هادو، كل واحد عندنا ليدونتيفيون ديالو، عندنا لاج ديالو قدامو. غادي نبداو باول فونكسيون اللي هي ريشيرش في. نكتبو هنا سميت لا فونكسيون، هنا فالور ريشيرشي، هنا كنقلبو بايدونتيفيون شي حاجه اللي مكتعاودش اللي هي سيان فيرغول. بالنسبه لهاد فيرغول كتبدل على حسب كل فيرسيون ديكسل شنو فيها. انا عندي فيرغول، كاين اللي عنده بوان فيرغول. المهم تحترم السنتاكس اللي عندك هنا وصافي. هنا عندك فيرغول تكتب فيرغول، عندك بوان فيرغول تكتب بوان فيرغول. هنا طابل الماتريس ولا لا بلاج، لا بلاج اللي غادي نقلبوا عليها، البلاج اللي غادي نقلبوا عليها خاصها تكون فيها لي فالور ديال داك الايدونتيفي اللي كنقلبوا عليه بلس لا كولون اللي كنقلبوا عليها. هنا الاندكس ديال لا كولون، انا جينا نشوفوا ليكسل كيحسب، كيبدا بواحد في لي كولون. الكولون الاولى واحد، الكولون الثانيه جوج. نديرو جوج، كنقلبوا حنا على لاج فيرغول. واش بغينا لو ماتش يكون على 100% ولا بغينا يكون قريب، يكون تقريبا قريب لهذاك لا فالور كنقلبوا عليها. سانسيان ايدونتيفيون بغينا يكون اكزاكت، غنديرو كوريسبوندونس اكزاكت اونتري. هنا جاب لينا لاج. فيريفي واش داكشي ساكول ولا ساكول با. هنا 68 عنده 19، 119، 46 عنده 25، 25. بعدا نقول لكم علاش كندير هاد الفيريفيكاسيون عندنا صحيح. هنا بالنسبه لهاد لا فونكسيون ديال ريشيرش في ما فيهاش مشكل. نشوفوا اون فونكسيون اخرى اللي هي ريشيرش اش. غادي نقلبوا هاد لي فالور حيت لا ريشيرش اش كتقلب في هاد لو سونس. هذيك كتقلب فيرتيكالمون، هذيك كتقلب اوريزونتاليون. هادشي اللي سميتها دي سميتها ريشيرش في، ريشيرش فيرتيكال. هذه ريشيرش اش يعني ريشيرش اوريزونتال. بالنسبه للسانتاكس بحال غادي نزيدو هنا غير اش، نعوض ما نعطيو هاد لابلاج اللي كانت فيرتيكال، هنا غادي نعطيو هاد الاخرى اوريزونتال. من هنايا تسيليكسيونيو هادو تا هما، تسيليكسيونيهم ماشي مشكل. مي انا بغيت غير لابلاج. هنا قلنا هنا واحد، هنا جوج. اكسل كيبدا ديما بواحد. هنا غادي نديرو جوج، هي ديجا جوج. نفيجيو هنا هاد لابلاج. سي بون، هنا خدامه لا فونكسيون. كاينه واحد لا فونكسيون اخرى اللي هي كتقلب بلا ماتريس، اللي هي ريشيرش عاديه ما كاين لا في لا اش. كدير لا فالور شيرشي فيرغول، دير لا بلاج اللي بغيتي تسيليكسيوني، فيجيها اونطري. هنا غادي نفيريفيو علاش، حيت كاين واحد الاشكال بالنسبه لهاد لا فونكسيون. شحال وانا مضارب معاه لي فيريفيت لا دوكيومونطاسيون ديال مايكروسوفت، لقيت بلا لا فونكسيون كتخدم بحال هكا. ما عندكش كيفاش دير، خاصك تحترم شي حويجات باش تقدر تخدم بها وتجيب لك لي دوني صح. هاد بالنسبه للاول اللي درنا ريشيرش في ريشيرش اش، هادوك ما كيحتاجوش فيريفيكاسيون. مي هاد ريشيرش ضروري تفيريفي. هنا عندنا مثلا 68 عنده 19، 54 عنده 18، 46 عنده 25. صحيح. شنو المشكل اللي كاين في هاد لا فونكسيون؟ هاد لا فونكسيون المشكل الوحيد اللي فيها هي الا مشيتي تبدلتي
الترتيب ديال هذيك لا فالور اللي كتقلب بها، يعني سي اي ان تدير ديجا تريتها باش نقدر نقلب بها. كانوا ما مرتبينش مثلا وقلبتي كتلقى داكشي ايروني، ما كيطلعش لك، طلع ليا ان اي، رغم انني كنقلب في نفس لابلاج ومفيجيا وكنقلب بايدونتيفيون صحيح كلشي هو داك، كيطلع ليا داكشي ايرور. علاش؟ حيت لا فونكسيون خدامه بحال هكا، ملي قلبت في لا دوكيومونطاسيون هي دايره بحال هكا. دونك باش تخدم لك هاد لا فونكسيون خصك ضروري تجيب هنا السي اي ان الشون ديالو، دير لي تري مثلا دو ا ا زد، دو ا ا زد. الا كان عندك تكست كدير دو ا ا زد، الا كان عندك فالور كدير من صغير لكبير، بلو بتي و بلو غون. هنا جينا نفيريفيو نشوفو داكشي واش صحيح. دو ا ا زد نعطيهم لينا لي فالور مدوبلين، واخا ا دو بي 3. اه واحد الحاجه اخرى، هنا ما بدلناش لاباج في جي، دونك صحيح. صاي سي بون. 19 62 19 46 25، دونك صحيح. دونك صحيح. مي الفو توجور ريسبكتي هذاك خصو يكونوا تريي باغ اوردر، سينو ما غاديش تخدم لنا هاد لا فونكسيون صحيحه. باش بوغ ايفيتي هادشي كامل الفو ميو نخدمو بريشيرش في ريشيرش اش ونتهناو تاع كامل. بالنسبه لهاد لا فونكسيون ريشيرش عندنا جوج ديال لي سانتاكس، يا اما هذا كتعطيها الماتريكول وكتعطيها لا ماتريس اللي كتقلب فيها، ديما كيمشي كيماتشي ليا الكلي وكيجيب ليا لا فالور ديال لا كولون الاخرى. سيبوزون عندنا هنايا ثلاثه لي كولون، غادي يقلب ليا بالكلي وغادي يجيب ليا لا فالور ديال الكولون الاخرى. كاين سانتاكس اخر، هذه الا مشيت عطيتو غير هاد لي جوج ديال لي بارامتر. سانتاكس اخر هو كياخد كتاخد ليا ثلاثه لي بارامتر. البارامتر الاول هو لا بلاج فين كنقلب، هذاك الكلي اللي هو هذا في جي، ولا بلاج اللي غادي نجيب منه لي ريزولطا اللي هو هذا في جي، وتا هذا. دابا سا مارش. المهم شفنا كاع لي كا باش يكون عندكم فكرة على كاع الحوايج كيفاش تيخدموا. حتى لهنا غادي نكونوا سالينا هاد لا فيديو. نشوفكم في فيديو اخر. ما تنساوش ديروا جيم بارطاج، اللي ما فهم شي حاجه يخلي اون كاستيون في لي كومونتير. سيو.